جميع المعلومات التي يتم ذكرها في قناتنا هي معلومات طبية عامة ولا تغني أبدا عن زيارة الطبيب، ولا ننصح أبدا بتناول أي أدوية أو تجربة أي وصفات دون استشارة طبية. فنحن نحاول دائما تقديم محتوى قيم عن طريق إنشاء فيديوهات سريعة بعيدا عن الإطالة بدون داعي أو الإسفاف أو الوصفات الخزعبلية. لذلك نتمنى دعمكم بالإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة لنستمر بتقديم المزيد. اهلا بيكم اصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن علاقة ألم الرجل ونوع الجنين، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء الاشتراك في القناة والاعجاب بالفيديو. اهلا بيكم. كثيرا ما حاولت الحوامل عبر القرون السابقة البحث عن الطرق الافضل للاجابة عن السؤال الاهم ربما بالنسبة للام الحامل، وهو فيما اذا كان الجنين ذكرا او انثى. ويمكن القول انه لا يمكن الاجابة عن هذا السؤال بالمطلق، وذلك حتى السنوات الاخيرة التي اعطت اجابات صحيحة بناء على فحوصات طبية. فعلى الرغم من العديد من الخرافات التي انطلقت منذ القدم، لم يثبت العلماء أي طريقة قديمة لتحديد أو معرفة جنس الجنين قبل الولادة. والآن ننتقل إلى علاقة ألم الرجل ونوع الجنين. فلم يتم الوقوف على دليل طبي أو علمي يوضح علاقة ألم الرجل اليسرى أو اليمنى للحامل ونوع الجنين. فعلى الرغم من شيوع آلام الطرفين السفليين وخصوصا التقلصات العضلية فيها مع تقدم عمر الحمل وحدوث هذه الآلام خصوصا في الليل، إلا أنها غير مربوطة مع نوع الجنين بأي شكل من الأشكال، وهي من الخرافات التي يجب عدم الاكتراث بها. ومن الممكن أن تقي الحامل نفسها من آلام الأطراف السفلية عن طريق تمطيط عضلات الساقين قبل النوم والحفاظ على درجة من الرياضة والنشاط الجسدي، بالإضافة إلى شرب الكثير من السوائل. كما يفضل ارتداء الأحذية المريحة للقدم، ويمكن أن يساعد كل من الحمام الدافئ أو المساج البارد أو المساج العضلي في تخفيف هذا الألم. ولا تعد علاقة ألم الرجل ونوع الجنين الخرافة الوحيدة المتداولة فيما يخص تحديد جنس الجنين. فهناك من يعتقد أن الحمل مع كون البطن مرتفعا يشير إلى الحمل ببنت، أو أن تدوير شكل البطن يشير إلى نوع الجنين. وهناك من يربط نوع الجنين بمعدل ضربات القلب لديه أو بالرغبة بتناول الأطعمة الحلوة أو المالحة. ومنهم من يربط تبدلات المزاج والغثيان الصباحي بجنس الجنين أيضا. ويمكن القول أن جميع هذه الأفكار لم تثبت علميا، ولو أثبتت علميا لتم اعتمادها من قبل الأطباء. والآن ننتقل إلى الطريقة الصحيحة لمعرفة نوع الجنين طبيا. فبعد الحديث عن علاقة ألم الرجل للحامل ونوع الجنين، يمكن ذكر بعض الطرق الطبية المستخدمة في تحديد جنس الجنين بشكل موثوق. ومن الطرق الدقيقة لمعرفة نوع الجنين ما يعرف بجهاز التصوير بالأمواج فوق الصوتية أو السونار، وهو الفحص الذي غالبا ما يجرى في الأسبوع العشرين من الحمل بغرض معرفة نوع الجنين، نظرا لأن هذه التقنية تستطيع الحصول على نظرة جيدة للأعضاء التناسلية عند الجنين، وهي من الطرق الموثوقة بنسبة 90%. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك آرائكم في التعليقات.